السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم عندي فيديو جديد وصفة جديدة. غادي نشارك معكم سفوف او سلو، كل واحد وكيفاش كيقول ليه، حنا كنقولوا ليه سلو. غادي نتشارك معكم هاد الطريقة رائعة وزوينة بزاف وسهلة، وغادي تعجبكم كاملين. كنتمنى تتبعوا حتى لاخر الفيديو، شوفوا هاد الطريقة سهلة كتجي رائعة. انا صوبته في الدار. غادي نبداو. عندنا المقادير، عندي كيلو ديال الطحين ديال الدقيق، انا حمرته غير في الدار، سمحوا لي ما تشاركتوش معاكم، حمرته غير في الدار. غادي نحط لكم الفيديو ديالو ان شاء الله. وعندي هنايا زلافه كبيرة ديال الجنجلان مطحون، زلافه كبيرة ديال الجنجلان مطحون. عندي هنايا زلافه كبيرة ديال الكاوكاو او الفول السوداني حتى هو مطحون، مطحون مزيان بحال هكا. وعندي هنايا زلافه كبيرة ديال الكاوكاو الحمر الرقيق حتى هو راني طحناه مزيان. وغادي نخلطهم مزيان. عندي هنايا المسكه الحرة، انا طحنتها مع شوية ديال الدقيق باش تطحن ليا مزيان. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال النافع، معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة، راني مغربلاهم ولكن وليت نغربلهم، وليت غربلتهم بحال هكا باش ما كيبقاوش فيهم دوك الحبيبات، وخلطتهم مزيان. خلطت مزيان النواشف ديالي كاملين. عندي هنايا معلقه كبيرة ديال القرفه حتى هي، وعندي هنايا سكر كلاصي، هذا كيبقى على حسب الذوق، حتى هو غادي نغربلو باش ما يبقاش فيه دوك الحبيبات. خليوه حتى لاخر لحظة عاد غربلوه باش ما كيتكورناش بحال هكا. انا غربلته مزيان. غادي نخلط النواشف ديالي كاملين بشوية على الطريقة هكا، نخلطهم حتى تخلطوا ليا مزيان. غادي نفركو مزيان باش ما يبقاش ليا مكور، حبيبات مكورين بحال هاد الطريقة هكا. غادي نخلطهم مزيان حتى ما يبقى ليش حبيبات. دابا غادي نزيد عندي هنايا نص زلافه او زلافه لا ربع ديال اللوز مهرمش، انا ما طحنتوش مزيان خليته غير مهرمش بحال هاد الطريقة هكا. وغادي نخلط مزيان، نخلطهم مزيان بحال هاد الطريقة هكا حتى ما يبقاش ليا دوك الحبيبات مكورين. غير جربوه ما تعجزوش، كيجي رائع. انا ما درتش الكمية ديالي كاملة، درت غير كيلو، هذا القياس ديال كيلو، غير كيلو ديال الدقيق درت مع القياس اللي شفتو معايا على هكا. انا درت كمية كبيرة ولكن تشاركت معكم غير كيلو والمقادير ديالو على هاد الطريقة هكا. غادي نفركوه مزيان ما يبقاوناش دوك الحبيبات. كنتمنى اللي عجبو الفيديو يدير لي اشتراك ويدير لي لايك فضلا وليس امرا باش يصيركم كل جديد. جربوه ما تعجزوش، كيجي رائع. دابا انا هنايا راني. سخنت الزيت، سخنته حتى دفى مزيان شي شويه، وغادي نخلط دابا شوية بشوية بحال هاد الطريقة هكا. خلطته مزيان. غادي نخلط مزيان، غادي نفركو مزيان حتى كيطلق الزيت ديالو داك الجنجلان والكاوكاو. غادي نخلطو مزيان. ولا شفتو مازال ناشف غادي نزيد شوية ديال الزيت. انا خديت هنايا غير الزيت الرومية، واللي بغى ديال البلدية كيجي رائع، حتى بالبلديه كيجي زوين بزاف. انا اختاريت ندير غير الزيت الرومية. بالنسبة للزيت البلدية ما كنطيبوهاش وما كنسخنوهاش، كنخليوها هكاك خضرة كنخلطوه بها كيجي رائع. انا هنايا اختاريت الزيت الرومية وسخنته مزيان وعاد اشتغلت به. غادي نفرك هاد المكونات كاملين مزيان بحال هاد الطريقة هكا. حتى نحس به بقى كيتكور ليا في اليد ديالي بحال هكا. غادي نخلطو مزيان، ها هو بقى كيتجمع ليا الخليط ديالي بحال هكا. غادي نكورو في اليد ديالنا ونحسو به بقى كيتجانس لنا. غادي نحبسو بحال هاد الطريقة. هذا هو الشكل النهائي ديالي ديال السلو ديالي، كيجي رائع. انا زينته شوية ديال اللوز صحيح، زينته به كيجي رائع وزوين بزاف. وبالصحه والراحة، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.